أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة لو أنزلنا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها
هو الله الذي لا